المسمن ديالنا اليوم غادي نسيك في جميع المسمن اللي كنتي جربتي. تيجي منفوخ، تيجي مفكوك، تيجي ورقة على ورقة، وتيجي خفيف، والاهم تيجي مقرمش ولذيذ يا اختي. القرمشه والرطوبيه وفكوك، وجربيه خصوصا المبتدئه. كلش الاسرار ديال المسمن اللي بغيتي تنجح لك او عندي لك في هذا الفيديو. ويلا دخلي معايا الكوزينة، نبداو بالطريقة والمكونات اللي ما كاين ما سهل منهم. بسم الله على بركة الله. محتاجين واحد 5 الكيسان تاع الدقيق الابيض، في 2 كيسان تاع الدقيق فينو بالاخص اللي كرطب، من الاحسن يكون فينو رطب. وغربليهم، زيدوا واحد المعلقة ديال العسل. العسل هو اللي تعطينا داك اللون ديال القرمشه تيكون الفوق ديال المسمن، العسل زوين فيه. تتزيدي عليها المهم الزيت حتى هو ماشي شي حاجة كثيرة، واحد 2 معالق صغارات، والملح، واحد راس معلقه صغيرة ديال الخميره كيما شفتوا راس معلقه، حقاش دابا بارد الحال تدير غير شوية وصافي. الماء تنجمعوا هذا الخليط ديالنا، الخليط ديال المسمن، عطية واحد الدلكه جيدة. المهم ماشي هادشي ديال الكنيس، غير حقاش عرفتي علاش؟ لان غنخليو في الميكه هي اللي غدلكو لينا وغتعطيه ديك التوريقه اللي بغينا، غتعاوننا الميكه. نخليوه يرتاح ما بين 15 نص ساعة حتى الا بغيتي ديريه حتى في العشية وعجنتيه في الصباح، غير تجمع العجينة وتحطيها وديريها في الميكه. هذيك الميكه راه تتخلو لك الرطب، جربوه وتفكروني. الخلطة السحريه اللي تتعطيك ديك الفكاكه المسمن، تتعطيك ورقة على ورقة. تنديروا الزيت والزبده، تنديروا دقيق فينو، واحد الخماره، واحد المعلقة ديال الدقيق الابيض فورص البنات. ايوا خلطوهم مزيان ولا طحنوهم اللي عجبكم. شوف الميكه كتدير المسمن، لا كتدير العجينة ديال المسمن، عرفتي تتورقوا بحال بقيتي تدلكي فيه، تتقادوا لك مزيان. الميكه راه زينة، والطريقة راكم عارفينها انتم، تتكوروا الكويرات كتتكملوهم كاملين وتخليهم يرتاحوا، تغطيهم ويخليهم يرتاحوا. هذه راه ضروري، عرفتوا علاش البنات خصوصا المبتدئات، باش ملي تكوني تورقي في المسمن ما يتقطعش لك، ما يجيش لك فيه 100 شرجم. الا خليتيه يرتاح حتى ما تجيش فيه داك الشراجم. ومن بعد تتورقيه بالزيت، وعاد تديري داك الخليط اللي درنا الوسط ديال المسمنه، وكملي المسمن كامل على هذا الشكل المربعات. ولكن الطريقة الاولى ورقية مزيان، نشفيها حتى تتبان لك الطبلة اللي تحتك باش يجيك مسمن مورق. ومن بعد مني تكمليه كامل تا تكملي المسمن البنات، باش ما تبداي اللي درتيها تصاوبيها راه ما تتبغيش تتورق لك، وتقدر ما تجيكش منفوخه وتجيك مدقصه ولا تجيك قاصحة، ولا خليهم يرتاحوا. وعاد بداي سخني الخباز ديالك مزيان. ايوا بداي تورقي، بداي تحطي وتقلبي، تحطي وتقلبي وانتي عينك حاضيه، باش هذاك اللي تحطي وتهزي تيساعدك، تتنفخ لك من الوسط، تدخل من داك الهواء وتتنفخ، وتحصلي اختي على هذا المسمن اللي تنتمنى ما تنسونيش التشجيع ديالكم وتعاونوا اختكم باش نجيبكم دائما الجديد. ونقول لكم السلام عليكم. وشوفي اختي تقرميشه وتصنتوا الفيديو تقرميشه.